انتم الان مباشرة من ارخص محل في المغرب كيبيع لكم ال solde. ال solde مازال مستمر. كي كتشوفوا، كاين عندنا ال solde ديال 10 دراهم، 10 دراهم، 10 دراهم. هادشي كامل اللي هنا اللي كتشوفوا الثمن ديالو 10 دراهم. ستة الطباصل اللي كيديروا 10 دراهم، وهاد الكيسان كاملين اللي هنا حتى هما الثمن ديالهم فقط 10 دراهم. كاين عندنا كذلك الاخوان ال solde ديال 20 درهم، بحال هاد القرعة الواعره، الثمن ديالها 400، 400، 400، 400. ستة الطباصل ب 400، هادو ثلاثة ب 400، كذلك ثلاثة ب 400، وهادو غتاخذوا ستة فقط ب 400 ريال. اواني شعيب كيقول لكم مرحبا بكم. هاد السبت ان شاء الله غادا تكون نايضه بالعروض. كنحلوا من 10 الصباح حتى ل 11 ديال الليل. اجيو تستافدوا في ال solde وارخص محل كيبيع لكم الهمزه. بلاطو راه قرب يتقادى، عوض 3600 غتاخذوا ب 70 درهم، 70 درهم. مقلة 70 درهم، ثلاثة الكاسرونات 70 درهم، مقراج ديال الضو 70 درهم، 70 درهم، 70 درهم، 70 درهم. حتى هاد البراد فيرزاتشي 70 درهم. وكاين عندنا هاد ال thermos inox 3 ايترو 70 درهم، وحتى هادي ديال الماكلة 70 درهم، كذلك 70 درهم. جوج ترموسات 70 درهم. وكاين عندنا كذلك هادي حتى هي راه قربت تقادى، الثمن ديالها 70 درهم، فيها 24 pièces. كاين عندنا ال solde كذلك ديال 50 درهم، بحال هاد التويشيات وهاد الكيسان راه كنبيعوا لكم ثلاثة الباكيات 50 درهم، وهاد الطراب وهادي وهاد المبخره وهاد ثلاثة القراعي حتى هما 50 درهم. كاين عندنا ال aspirateur الاخوان، دارت ضجه، لان عوض 400 درهم غتاخذوها ب 199 درهم. هاد ال aspirateur غتلقاوها في جميع محلات اواني شعيب. العجانه الاخوان حتى هي كدير غير 499 درهم، 5 اطرو. كاين عندنا كذلك ال hachoir 2 اطرو la marque كرافت، فيها بزاف ديال المواس، الثمن ديالها 140 درهم، فيها راس كيطحن بالضوء وراس كيطحن manuel. واعرة واعرة هاد ال hachoir، ما بغيتكمش تزقلوها. كاين عندنا كذلك هاد الكيسان، هاد الطبيصلات كيديروا 60 درهم، 1200. كاين عندنا هاد ال moule كيدير 1200، جوج بلاطوات 1200، بلاطو كبير ب 1200، كيسان وكيسانو ب 1200، المقراج 1200، تيرموس 1200، جوج تيرموسات ب 1200، المباخره، هاد ال bonbonnière حتى هي 1200 ريال، هادي حتى هي 1200، وحتى هاد الكوبا ب 1200 ريال. صراحة كاين ما يدار، كاين solde زوين. كنحلو من 10 الصباح حتى ل 11 ديال الليل. اي واحد شاف هاد الفيديو في هاد الانستغرام يصيفطوا لصحابو كاملين في ال privé، باش حتى هو يجي يستافد من البلاطو ب 70 درهم ويجي يستافد من هاد الاثمنه الزوينه. كاين عندنا المقاراج، البرارد، الكوكوطات، الترموسات، les paninis، كلشي ناقصين ليه في الثمن. اي حاجة بغيتوها فيها ثمن واعر بزاف. سارعوا واجيوا الاخوان قبل ما تقضى السلعه. الناس راه كتجي عندنا من برشيد، سطات، فاس، مكناس، مراكش، الناس كتجي عندنا من مختلف المدن المغربيه. حتى نتوما اللي كتشوفوا ال live، اجيوا الاخوان قبل ما تقضى السلعه. ما سخيناش بكم، نتلاقاو معكم ان شاء الله في live اخر. بغينا نذكركم الاخوان انه اواني شعيب المدينة هو هذا اللي كتشوفوا دابا. المحل ديالنا جا ورا بنك المغرب، اواني شعيب المدينة خلف بنك المغرب ومقابل مع السينما لوتيسيا. وكاين عندنا الرحمة حدا ال terminus ديال الطوبيس النمرة 50، وكاين البرنوصي ورا النيابه، وكاين الرباط حدا rond-point المنال، الصف ديال سناك انس، والمحمديه في الجوطيه مقابل مع جامع مالي، وكاين عندنا البرنوصي ورا النيابة ملاصق مع استوديو ياسين، وكاين عندنا كذلك القريعه، ال rond-point ديال مالي البونج حدا قهوة le boulevard. والحي المحمدي راه عندنا جوج محلات، واحد في الطلعة ديال القيصريه والاخر جا في دوره المذاكرة مقابل مع قهوة تيتانيك. شكرا، مرحبا بكم، وكل شي يجي partager ال live واجوا تاخذوا البلاطو ب 70 درهم عوض 3600 عند اواني شعيب. كلشي partager ال live الاخوان، مرحبا بكم.